السلام عليكم. ها هو الباب اللي قلت لكم، القيساري اللي قلت لكم، قيساري الشركة المغربيه. الباب واحد، كاين الباب الاول، الثاني، كاين الثالث. حنا الباب الوسطاني. ها هي قيساري الشركة المغربيه. ها هنا حنا تقريبا في وسط رقم حانوت 31، هو هذا grillage pistache. ها هو الرقم 31. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احبائي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله الا الموضوع الفيديو ديال اليوم هو ال menthe. يعني بزاف ديال المتتبعين قالوا لي خاجه سيري ديري لينا ال menthe وشوفي لنا اشنو الاثمنه ديالهم. اليوم انا جيت عند واحد السيد في الشركة المغربية ديال ال menthe، ومسكين دار معايا مزيان، قال لي حنا راه ما تنديروش les vidéos، ولكن حس كيعرفني وداك الشيء، قال لي انا غادي ندير فيديو للمتتبعين ديالك باش يجيو يتقداو ال menthe بثمن مزيان ومناسب. اول menthe هي هذه البنات، هذه كاشمير 3 pièces. شوفوا كي دايرة ما شاء الله، هذا الشكل جديد ديالها تبارك الله ما شاء الله. واش عقلتوا على هذا الدري هذا؟ السلام عليكم، كي داير؟ لاباس عليك؟ صحيحه؟ كلشي مزيان؟ هذا هو اللي صور معنا ملي كنا عند الحضيقي، الا عقلتو الفيديو اللي كان هذه عامين تقريبا. وبالصدفه انا لقيته اليوم هنايا وقلت ليه تصور معايا، قال لي ما كاين حتى مشكل، حتى السيد مول المحل حتى هو ما خسرش ليا، الله يجازيه بخير. المهم ال menthe الاولى هي هذه، كتشوفوا هذه كاشمير 3 pièces، الخامة ديالها زوينة بزاف ورطبه، 22 42. 22 على 42. تيقول لكم الحسن، يعني الثمن ديالها مزيان وفيها ثمن الجملة وثمن بالتقسيط. اللي بغى يشري واللي باغي لدارو كلشي، اللي باغي قال لكم اللي بغى لدارو مرحبا، واللي بغى يبيع ويشري مرحبا. ها هما الالوان ديالها، الالوان ال saumon، كاين ال saumon، ال grenat، blanc cassé، ال mauve، ال rose، bleu marine، كاين هاد ال grenat، كاين الموف مغلوق. المهم les couleurs كاملين كاينين هما هنا، كاع الموديلات تاع الكوليات هادو كتكون هادو الكوليات هادو فيهم 20 pièce. اللي بغى يترزق على الله راه يجي مرحبا به، راه السيد غيدير معاه ثمن مزيان، واللي بغى ال pièce حتى هو يبيع ليه، ما كاين حتى شي مشكل. ها هما الخديات ديالها، شوف كيفاش دايرين، 50 على 70، يعني كبار ومخيرين ماشي مقموعين. design جديد، هذا هو ال design الجديد، الموديل الجديد هذا ضامه هي. وكاين هذا الخديات ديالهم جوج خديات كبار، وكاين هذا الموديل حتى هو نفس الثمن. هو غادي يورينا موديل اخر، هذا المشرط، هادو الفراكه كتسمى، تسمى الفراكه حتى هي بجوج خديات ديالها كبار. وال métrage الكبير 22 42، والثمن ثمن مناسب. الثمن البنات ما غنقولوش باش ما نقولوش، باش ما الناس اللي كيترزقوا الله ما نحبسوش لهم الرزق ديالهم. هنا كاين ثمن الجملة وكمان التقسيط، ولكن راه ال menthe هذه كتبدا من 150 درهم وانت طالع. هادشي ديال 3 pièces وهادشي كاين 110 100 120 130 على حسب الموديل وال qualité. سمعتوا قال لكم ما بين 110 120 130 140 على حسب ال qualité ديال الثوب، على حسب الجودة الجودة وال qualité ديال الثوب. بالنسبة لهادو اللي 3 pièces، اللي 3 pièces. بالنسبة لهذه ديال الفراكه، هادو هما الالوان اللي فيها، الوان زاهيه وزوينه بزاف البنات وواعره، يعني اي لون بغيتيه تلقايه. كاين هذا النوع هذا عاوتاني، هذه زوين حتى هذه زوينة، هذه شي حاجة غليظة زوينة، هذه حتى هي زوينة. شوف هاد بالنسبة بلا خديات بادين من 190 درهم، 100 درهم، 110 درهم، 120 على حساب la qualité، على حساب la qualité ديالها. هادو كامل هذه بلا خديات، هذه بلا خديات. ثاني هذه الفراكه هاتي بلا مخاد بلا والو، هذه الفراكه بحال هاد اللي 3 بحال هذه، غير هذه بلا خديات. هذه بلا خديه، شوفوا هذه بلا خديه، اللي ما بغاهاش كاينه ال menthe ديالو بلا خديه. شوفوا اللون ما شاء الله كيفاش كيبان، هذا في ال marine كيبان غزال بزاف، وحتى الخامة ديالها رطيطبه وزوينه البنات. هانتو مخيرة، يعني انا راه بحال في بلاصتكم، يعني كنشكر لكم شي حاجة اللي هي كاينه، ماشي نشكر لكم شي حاجة عرفتي متينة، ماشي من داك النوع اللي محرحر، يعني مدايره متينة، يعني مزيانه. بالنسبة للالوان ديال هاد الكاشميرات البنات هما كالتالي، هاد اللوينات موردين، كاين هاد واحد بحال ديك اللي وريناكم، هادي في الغوج واعرة، وكاين ال gris والكحل كتجي واعرة البنات، حتى هما فيهم الوان خطيرة بزاف. هذه مانطا بلاستيك، شوفوا كي دايرة ما شاء الله واعرة. هذه فيها جوج كتجي المتر 80، العبار ديال المتر 80. الناموسي ديال متر 80 على 2 متر. على 2 متر. جي متر 60، متر 80. اه، مخيرين صراحه، والله العظيم مخيرين. ودي لاستيك هادي وخدموها نقية ماشي شي حاجة عاديه. ايوا وكيعطيو حتى هاد العبار ديال الجناب. باش يدخل في الناموسيه، عرفت. شي حاجة مخدومه، وهذه حتى هي. عندها مخيدات. trois pièces الخدمه. شو مخيدات ديالها فنين. ديالها كبار زوينين، وفيها بزاف الالوان، فيها بزاف الالوان. فين هما الالوان ديالها هذه؟ الالوان ديالها وهادي انت تقرا اش كاين؟ هادو هما الالوان ديالها. الوان واعرين. فيها الوان مخيرين. زوين وغليظه وسخونه، غليظة ماشي شي حاجه. لا لا، زوينة زوينه. هادو هما الالوان اللي فيها. الالوان ديالها. صافي، ها كيدوبلو، صافي هما هادو الالوان اللي فيها. تقريبا. فيها خمسة الالوان. خمسة الوان. خيره هي هادي. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا هاد النوع ديال هاد المانطه هادي. هاد المانطه هادي فيها 2 متر و40، وفيها في العبار 4 كيلو ونص، وفيها جهة محفره وجهه simple. جهة ديال الغطاء وجهه ديال جهة ديال الغطاء وجهه ديال الفراش. فين هي الجهة دابا ديال الغطاء؟ ديال التحفر هو هذا، ياك؟ هي ديال الغطاء. لا، هي هنا ديال ديال الفراش. الوجه ديالها، وهنا ديال هنا ديال الغطاء. الشعرة، هنا هي الشعره، شي حاجة مزيانه وغليظه. السلعة ديال الصبليون. شتي كي شي دايرة. خدمة كي دايرة متقونه. شي حاجة زوينه، والعبار الكبير هذا شي حاجة زوينه، و les couleurs ديالهم الوان واعرين، واثمنه ديال ال gros، اثمنه زوينه. شوف الوان كي دايرين ما شاء الله، شوف الوان اللي فيها واعرين. نعم. شوف هذه في الازرق، شوف كي دايرة في الازرق، ديال اللون ديال الازرق. كاين هذا اللون الازرق وكاين هذا ال gris والكحل. هادي جوج الوان، ال gris والكحل. حتى هي واعره، شوف ما شاء الله. نفس الموديل هادو كلهم. نفس الموديل. نفس ال qualité ونفس العبار، نفس الجوده. هاد اللون واعر. شوف هاد ال rose. هذا داخل فيه بال rose وال saumon. ال rose وال saumon جات خطيره. وزواقات فيرزاتشي، هادو زواقات واعرة. هادي فيها ديك الزواقات بارد. اوه باغي، شوف واعره. المهم هذا الموديل هو هذا. هما هادو فيها اللي خمسة قلت. الوان، صافي. اذا هذا الموديل هو سالينا معاه، دابا غندوزو ان شاء الله الموديل اخر. بسم الله. دابا هذا الموديل الثاني. هاد المانطه هذه فيها 42 على 22، العبار ديالها 3 كيلو ونص، هي خف من هذيك اللي شفنا الاولى، ولكن la qualité، ولكن نفس ال qualité ونفس الجوده. شوفوا ما شاء الله كيفاش دايره، شوف. خدمة. خدمة ومتقونه. شوف حاجة زوينه، والعبار الكبير، وحتى هي محفره من جهة والجهة ديال الغطاء. جهة ديال الغطاء simple وجهه ديال الفراش محفره. métrage كبير. métrage ها كبير بزاف. فيها les couleurs، فيها الوان بزاف الالوانات. فيها الالوان ديالها بزاف. حنا غادي نشوفوا لكم شي غير مقتطفات، ما يمكنش نوريو المحل بنات، لان المحل تبارك الله راه فيه سلعه كثيره، ما يمكنش غادي نوريكم كلشي. المهم راه فيها الالوان، الثمن كيبدا من 250 وانت طالعه، ما على حساب. 230، 240. 250، يعني الاثمنه ما محدوش، على حساب كل على حساب الجودة والكيلو ديال المانطا. المانطا، شحال فيها والكيلو كاين من هذا راه ثمن الجملة اللي قلت لكم البنات، ماشي ثمن ال pièce، ثمن ال pièce راه بوحدو. pièce حتى هو كاين ثمن، ونديرو على ثمن مزيان. المهم خلي خاصو شي حاجة يجيو ثمن زوين ان شاء الله، ماشي مشكل الثمن. المهم السلعة زوينة ونقيه كاينه. هادشي اللي كاين. وكلها محفره وتحفر باين، ماشي داكشي باهت. شوف ما شاء الله، شوف تحفر شي حاجة الالوان، نقية، شي الوان ال design واعرين. ديالها كيداير شي حاجة ال design زوينه. ديالها خطير. هذا اللون الثاني والزرق السماوي مع واو واو ما شاء الله ما شاء الله. وفيه الشيد وهذا ال bleu ciel والكحل. زواقه روميه. بعدي شوية التليفون باش تبان لك مزيان. شتي. كاين ال blanc cassé وال rose، هادي واعرة هادي. والخدمة هادي ال rose، هادي غتبين لكم الخدمة ديال المانطا حيت مفتوحه، شتيها. الخدمة شي حاجة نقيه، ماشي شي حاجة عاديه، شي حاجة زوينة والتحفار وغلاض، 3 كيلو ونص هادي. هذه فيها بزاف د الالوان. فيها بزاف د الالوان. نديروا الالوان ديالها كاملة، غنوريكم واو غير شي واو، شي حاجة. حاجة خفيفة لان حاجة اخرى راه في الكوليات فيها مجموعة في السيريات ديالهم الالوان. شتي ما شاء الألوان الله كي دايرين؟ شوف شوف فيها بزاف د الالوان. بسم الله ما شاء الله، داك الشيء غزال بزاف. اللهم يسر ولا تعسر يا ربي. اللي بغى يتقدم البنات ولا يخدم على راسو مرحبا والف مرحبا، راه اثمنه مناسبة. شوف هذه في كلشي كنتعامل مع كلشي، الناس اللي باغيين بزاف والناس اللي باغيين شوية وكلشي. المهم مرحبا بكم والف مرحبا البنات. نزول عن طلب العديد من المتتبعين ديالي اللي بغاو الاثمنه في المانطا، وانا اليوم البنات راه جيت باش نعطيكم شنو كاين في السوق وشنو كاين في هذا الموديلات والاثمنه وكلشي. كاين واحد اللون اخر عاوتاني، وهذا الموديل هذا فيه حتى ال simple لون واحد، بحال دابا ال grenat simple، الزرق simple، bleu ciel simple، فهمتي؟ كاين فيه الوان simple. ال simple كاينه. هذا مزوق ماشي simple، ولكن هذا لونه dégradé. هذا الزرق وال bleu marine dégradé ديالو مزوقه منه، شتي؟ منه فيه. وفيه الالوان بزاف، وهذا الموديل فيه ال simple كما قلت لك. فيه ال simple وفيه المزوقه، فيه لون واحد وفيه جوج الالوان. اللي ما باغيش المزوق راه كاين ال simple لون واحد. كاين حتى ال simple كاين. مزوقه بشي حاجة، مزوقه بالقليبات ولا بالطحفه. يعني مزورقه ضروري. كاين هذا الموديل هذا اللي فيه deux places، 42 على 22، وفيها جهة محفره وجهه محفره بالقليبات وجهه simple. كاين فيها الوان بزاف، ها هما هادو هما الالوان ديالها البنات اللي كاينين. شوف الالوان ديالها هما هادو ما شاء الله. شو هادو هما الالوان اللي فيها، وهي راها métrage كبير. métrage كبير وعريضه. وغليظه. حتى الغلط غليظة، فيها 4 كيلو ونص، العبار ديالها 4 كيلو ونص. شوف كي دايرة ما شاء الله. الجودة شي حاجة مليحة، ماشي شي حاجة سلعه ديال برا، شلكه واعر. شي حاجة زوينة، شي حاجة qualité واعرة، شي حاجة. شوف من هنا كيفاش كتبان. فاصل دخلاني عادي وفاصل هكا ال design ديالو بالقلوبه زواقه منه، شتيها تحفار. ما شاء الله. وفيها الالوان بزاف. فيها الالوان ديالها بزاف. مرحبا بكم الف مرحبا البنات، راه كاين الالوان مختلفين. ديال ديال الكوليه الفيرزاتشي بالموف، كاين بالحمار، كاين design ما غير الورادي وهذا الشيء بحال هكايا. فيها موديلات بحال اللوينات اخرى، هاد الكوليه حتى هي الحسابيه. هو couleur هنايا، هو فيها الحمار، ال grenat، الوان كثيرة. حتى هي الثمن ديالها راه كيبدا من 250 وانت طالع. هادي 4 كيلو ونص. 4 كيلو ونص طالعه. هادي الثمن ديالها بادي من 310 320 من الفوق. صافي سمعتوا 310 320 الثمن ديال الجملة، حيت هادي مانطا غليظة شي حاجة qualité. 4 كيلو ونص، ملي كتفوت المانطا 4 كيلو ونص كتولي ساويه، يعني كتطلع على 310 320 330 340 وانت غادي على حسب الجودة ديال المانطا، حسب الجودة ديال المانطا، الموديل ديالها. الموديل ديالها معروفين، معروف شي حاجة دي معروفة، ماشي شي حاجة اللي المهم دايرة شي حاجة qualité، شي حاجة زوينة وكبيره. الشكل ديالها خطير، فيها بزاف الالوان وكل لون وزواقته، ماشي نفس الزواقه. كل لون والزواقه ديالو. مثلا هذه فيها ال design بحال هكا بحال ال zèbre. ال zèbre. وهاد الزواقه هذه فيها الورادي بحال هكا قليبات، وهذه فيها الفيرزاتشي. هاد الزواقه هذه كل وحده وكيفاش، يعني شي شوية باش تسمع لك مزيان. مع اللي الزواقات ديالو فيها بزاف الزواقات وبزاف الالوان. المهم البنات مرحبا بكم والف مرحبا. من بعد غادي نخلي لكم المحل فين كاين وداك الشيء، واللي بغى يجي يتقدى مرحبا والف مرحبا البنات. كاين عاوتاني هذا الموديل هذا، راه نفس ال qualité ديال الموديل اللي قلنا اللي كيبدا من 310 ل 320 330. هذه نفس الخدمة، نفس العبار، كلشي. الفرق الوحيد اللي كاين فيناتهم هو الكيلو هذا، الغرامات اللي بيناتهم. هذيك فيها 4 كيلو ونص، هذه فيها 3 كيلو قد. هذا هو الفرق بيناتهم كيلو ونص، ولكن ال métrage كبير والزواقه فيها واعرة. شوف كيفاش تبارك الله كتبان، هذه فيها les couleurs واعرين بزاف، هذيك كثر من الاخرى في les couleurs، فيها الوان بزاف، فيها ال chantilly والعبار ديالها والخدمة، نفس الخدمة ونفس la qualité كما قالت لك السيدة، غير هذه 3 كيلو هذيك 4 كيلو ونص، يعني بيناتهم هذه اخرى ثقيلة. نفس الشركة، نفس الشركة. اللوينات ديالها شتيهم، شوف اللوان كي داير. الفيرزاتشي بال bleu ciel، هذا واعر. اللون هذا الموف هذا واعر، خصها يتحل راه يبان، حيت هو وسط المنطق وسط الساق ديالو ما كيبانش اللون، ما كيبانش مزيان. هذا ال marron شتي، واو واو زواقه رومي، ماشي داكشي باسل المورد داكشي بزاف. كاين بحال هكا، كاين هذا الباج هذا dégradé. واو شتي واش داير، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله، داكشي خطير. هذا نفس اللون اللي وريناكم في الاول، فيه داك الشجيرات، غير هذا بال bleu marine ديالو وال gris وشوية الابيض النقيطات بحال هكا الزواقه ديالو. لا فيها الوان خطيرة صراحة. لا، ديال ألوان هادشي. زوينة. فيرزاتشي بالكحل وال gris. واو. هادي واعرة هادي. آه، تاع فيرساتشي ال noir صفار. والكحل، كاع الالوان ديالهم زوين، كل واعرة، واحد واعرة. يذوقو وصافي، كلشي كل واحد شنو اللي غيعجبو. المهم هادي بحال هادي نفس اللون، فيها بزاف د الالوان من غير هاد اللون، فيها حتى ال simple لون واحد. لون واحد، شوف. هذا ال simple ديالها، شوف ال simple ديالها كي ال simple داير. ديالها الزواقه منها بال design ديال القلوبه بحال هكا، نفس ال qualité ونفس الموديل تقريبا، غير هادي هي بحال هكا. واعر. شتي؟ هي مخدومة شي خدمة نقية وشي حاجة زوينة هادي. الالوان ديالهم كلهم هادو. انا خصني ندي هاد ال mantes كاملين، انا نديهم. هادي فيها بزاف د الالوان، فيها ال rose، فيها الاحمر، فيها الازرق، ال bleu. لا، ال simple ديالها فيه الالوان كاملين، كاع الالوان اللي بغيتو نختار لكم على بال كاينين. فيها في ال simple وحتى في المزوق ديالها، اللي باغي. المزوق ديالها راه فيه الوان خطيره، راك شفتوا معنا échantillon، راه شي حاجة واعرة. بزاف. بزاف. هادشي اللي كاين البنات. غندوزو دابا ان شاء الله الموديل الموالي. coton، شي حاجة زوينه. هذا couvre-lit عنده جوج الاوجه، عنده الوجه الاول، ها الوجه الثاني. ال métrage ديالو هو هذا كيف كتشوفوا. 32 على 52، واخا تكون ناموسيه و deux كبيرة بزاف. pièces. deux pièces و caramel، le توب واعر رطب، coton، شي حاجة مليحه. ها هو الداخل على الوجه الاول، وداكشي اللي في التصويره هنا، اللي في l'emballage هنا في التصاور، هو اللي كاين هنايا. حيت كاين شي موديلات كيبينوا لك كاتالوج واعر وزوين، ولكن ال couvre-lit كما كيكون عيان بصح. ولكن هذا نفس ال qualité، نفس داكشي اللي في الكاتالوج هو اللي كاين في ال couvre-lit. شي حاجة مزيانه. والسيدة راه كتشوفني معنا، ها هي جوج و qualité واعر، والعبار الكبير، والخديات شي حاجه، العبار الخديات، خديات كبار. هما خديات، ال métrage ديال الخديه قداش كبيرة بزاف. كبار. جوج خديات كبار وتوب زوين رطب. trois pièces واعر. هذا يخدم الصيف، يخدم الشتاء، يخدم كلشي. هذا شي حاجة مزيانه، توب زوين. وفيه الالوان. الالوان، الوان كاع ما ندوي على الالوان، زواقات روميين، وكل لون عنده جوج جوج. مثلا هذا عنده ال grenat، ال bordeaux، ال bordeaux عنده هذا اللون، عنده هذا اللون. دابا الا قلبتيه كيعطيك هكا، ولا قلبتيه كيعطيك هذا اللون هذا، ال bordeaux وال grenat، جوج اللون. ما فيش سميتو، ما فيش داك المزود، لا. مزود démodé، ما بقاش كيستعملوه. كاين هذا اللون هذا، عنده هذا البيض والكحل، ال design ديالو بحال هكا، وكاين هذا البيج ومرشوش بشوية هذا الازرق بحال هكا. المهم جوج وجه، الا قلبتيه كيعطيك جوج وجه. وكاين هذا فيه ال noir والبيض، هذا الموديل حتى هو واعر، نفس الموديل غير les couleurs، نفس الموديل. هذا الشيء كلشي بحال بحال. هذا عنده هذا اللون هذا، قليبات هكا ب la moutarde، وهنايا ها هو بالكحل والبيض، جوج الالوان. المهم هادو هما الالوان اللي كاين في هذا الموديل. وكاين هذا اللون حتى هو واعر، هاد اللون qualité واعر كاع. عندك هاد ال design هذا marine، وهذا خير يعني ال marine وال bleu. بالنسبة لهذا ال couvre-lit هذا فهو خامة جيده، لا بالنسبة الثوب ولا ال métrage ولا كل شيء، وكيبدا الثمن ديالو 200 درهم للفوق، ثمن الجملة 200 درهم للفوق. اللي بغيتي البياسه راه تاخدي بياسه، ولكن ماشي بهذاك الثمن، يعني هذا اللي قلت لكم انايا ثمن الجملة 200 درهم للفوق. بغيتي بياسه كاين ثمن اخر، وفي الوان زوينين بزاف. اللي باغي بجملة راه كاين الثمن قل مازال كاع ماشي مشكل، وكاين كثر اللي باغي على حسب الجودة والاثمنه، فيها من 200 للفوق وكاين قل اللي بغيتي. المهم فيها موديلات بزاف وعلى حسب الجودة ديالها، والعبار نفس العبار تقريبا. كاين هذا ال couvre-lit ديال العريسات اللي عندهم شي مناسبة ولا شي حاجة، كيجي على هذا الشكل هذا. شوفوا الشكل ديال في الصورة، راه كيف ما الصورة كيف ما هو، بحال بحالو. qualité زوينه، فيها 3 pièces، فيه جوج خديات و couvre-lit. couvre-lit من هنا مبره وسقلي سقلي، ما تخاف منه حتى حاجة، شي حاجة مزيانه، حيت كاين ال deuxième ديالو ولكن ناقص. هذا ال premier، هذه شي حاجة مزيانه. المهم هذا مبره من هنايا، وتشوف من هنا coton، شي حاجة مزيانه، تشوف زوين، شي حاجة مزيانه. هنا ديال الغطا وهنايا ديال الفراش، زواقات واعرين، وكيجي لنا موسيات الكبار 22 42 standard. هذا العبار كبير زعما. المهم عندي فيه الالوان زوينين. هاد السقلي كاين فيها جوج الوان تقريبا كيجيو فيه مع هاد السقلي، في الالوان مغلوقين كيجيو بات، فهمتي. كيجي السقلي كيجي غير مع البيض و blanc cassé وال beige. المهم هو كيبان فاش كيبان مزيان. مفيش بزاف دابا مع الاعراس مع جايين ان شاء الله، الله يصلح الحال وان شاء الله تدوز الامور مزيانه. يعني بالنسبة للعريسات زوين هادشي، فيه بزاف هكا. وفي الاثمنه ديال هادو بادين من بالنسبة ل les gros، اللي باغي يبيع يشري، اللي باغي يدير دارو بياسه ماشي مشكل. المهم الاثمنه بادين هذا من 250، 270، 300، 320 على حسب الموديل والاثمنه، وثمن زوين على حسب واش باغي انت، باغي جملة ولا باغي بياسه. المهم هذا شي حاجة شكرا مليحة، حسن، الله موديل يحفظك. زوين وشي حاجة qualité الله زوينه. يحفظك. شوف جوج سوبر خديات كولطونه. على الخديات ديالو اصلا كيبانو مطراسين هنايا. نعم، خديات جوج ديالو. خديات ديالو couvre-lit، خديات كبار 50 70. هذا راه موديل المانيا البنات، Germany style. شي حاجة زوينه. شو الماركة ديالو؟ Germany style، يعني شي حاجة ناضيه. الالوان ديالو راه هما لهيها ونمشيو نصوروهم. هادو هما الالوان اللي فيه. الالوان ديالو من تحت يعني. الالوان ديالو هما هادو. هذا التليفون شي شوية هما هادوك الالوان ديالو، فهمتي؟ هما وكاين هذا الكبير، هذا الفوقاني ديالو، هذا زايد شي شويه، هذاك بادي من 320 330 350، هذيك بحال ممكن قلتي. نشوفوا شي واحد. هي نحل شي واحد ونشوفو. شوفوا هذا كي داير، الخامة ديالو كيفاش دايرة، ما شاء الله، شي حاجة واعره. هذا فودا البروميان. هذا هذا فودا البروميان. شي حاجة مزيان. البروميان كيبان غير من هاد الباندا، هاد السير هذا بحال هكا. شنو دايرين ليها؟ المهم فيه بزاف الوان ديال، فيه الوان زوينين. فيه مخيد؟ لا، ما فيش، ما فيه لا جوج مخد لا والو. خديات، فيه لا جوج خديات. خديات، جوج خديات ديالها. صافي يكون جهة اخرى. فيه جوج خديات و couvre-lit، راه فيه خديات. المهم راه فيه جوج خديات هذا، فهمتي؟ جوج خديات و couvre-lit، العبار الكبير جوج وربعين، جوج وثلاثين، جوج وعشرين، جوج وربعين. العبار شكرا، الكبير بارك بحال الله هذاك فيك الأول، حسن، بحال الله يحفظك الأول. وينجيك، بارك الله فيك، وشكرا بزاف على الخاطر اللي عطيتيني وعلى المساعدة ديالك، وزعما وربي يخليك ويطول عمرك، بارك الله فيك، الله يحفظك يا حسن. بالنسبة للباليزه هي اللي باقا لينا، كاينين عندنا الباليزه 3 pièces، شي حاجة qualité، شي حاجة مزيانه. هادي deux pièces. deux pièces، هادي فيها deux pièces. deux pièces، فيها جوج باليزات، فيها فيها جوج باليزه صغيرة باليزات باليزه صغيرة وباليزه كبيرة. كبيره. وشي حاجة زوينه، شي حاجة qualité مزيانة، شي حاجة بلاستيك، شي صحيحة، حاجة صحيحة. زوينة صحيحه. عندها هاد هنايا منين نجريها. وبالكود ديالها. وبالكود ديالها بكلشي. هادو هما الالوان اللي فيها، ها هما الالوان. bleu marine، ال grenat، ال beige، ال saumon، ال marron. كاع الالوان اللي فيها كاينين، اللي بغيتي كاينين. الاثمنه ديالهم كتبدا من اش حسن؟ الاثمنه بادين من 320 جمله، 350، 300، على حسب. هي كتباع، حنا كنبيعوها deux pièces. deux pièces، هي كتباع deux pièces، ويقدر ياخذها واحد يسقطها. تقريبا الا خديتيها انت ب 350 وهادشي، بحال خديتيها وحده. بحال كل وحده طاحت عليك غير بواحد 3500. الوحده ثمن رخيص. وبجمله راه كاين الثمن. المهم هادشي هو لهذا، اذا وصلنا لنهاية الفيديو البنات. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وانكم يعني استمتعتوا معايا بهاد الوقيت اللي دوزنا مجموعين في هذا المحل هذا. بالنسبة للمحل قلنا العنعت ديالو. المحل Compagnie Marocaine، الشركة المغربيه، درب عمر، الزنقة القيصريه، فيه ثلاثة الزناقي، حنا الزنقة الوسطانيه، الرقم 31، المرا ديالي 06 87 94 61 26. مرحبا، غادي نلقاو هاد النمرة باش كنتعاملوا مع ال clients ديال المحل. وهاد النمرة غنحطها لكم على شاشة الفيديو باش اللي بغى شي حاجة يتصل بحسن، وراه غادي يليفري لكم السلعة ديالكم. كديروا livraison حسن؟ كيديروا livraison لاي بلاصة في كازا، في المغرب وخارج المغرب، يعني يليفريو لك السلعة ديالك في حفظ الله وامانه. يعني هادشي اللي كاين البنات. اذا البنات بالنسبة للنعت انا خليته لكم في اول فيديو، وبالنسبة للعنوان غنخليه لكم في صندوق الوصف. وحاجه اخرى بالنسبة للمتتبعين ديال الكرام، اللي بغى يتقدى من عند السي حسن ضروري يقول له ال code promo باش يستافد من الخصومات والعروض اللي كاينه عنده في المحل. هذه ضروري ومؤكده البنات، تقولوا لهم احنا حنا من طرف قناة يوميات لاله مولاتي باش تستافدوا من جميع العروض ومن جميع التخفيضات اللي كاينين. هذا ما كان البنات، وكنتمنى انكم تكونوا دوزتوا معنا وقت ممتع في هذا الفيديو هذا. اذا الفيديو ديالنا وصل للنهاية ديالو، كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وانكم استمتعتوا معنا بهذا الوقت اللي دوزت معكم مع السي حسن وشرح لكم مزيان المنطقة وقال لكم اشنو كاين وكل شيء. كنتمنى انكم تجيو تشوفوا المحل وتاخذوا سلعه زوينة نقية بزاف، واللي بغى ياخذ بالجملة او بالتقسيط كل شيء كاين، ومرحبا بكم الف مرحبا. اذا البنات الى فيديو قادم باذن الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، مع السلامة.